يا طالبا جنات عدن إنها قد زينت بالروح والريحان. وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران. أسبغ وضوءك إن قصدت نعيمها، وابذل لمالك يا أخ الإيمان. واسأل إله الكون أن تحظى بها، ما خاب من يرجو رضا الرحمن. الحمد لله وحده، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. مرحبا بكم مع موجبات الجنة، ومرحبا بكم. والحديث عن الجنة يجعل الأرواح تعرج ويجعل النفوس تطمئن، لأن الكريم سبحانه وتعالى وعدنا بالجنة. ولكن بعضنا أتصدقون أنه يريد أن يسير إلى النار؟ الله جل وعلا من رحمته أن كتب كتابا عنده على عرشه: إن رحمتي غلبت غضبي. وقال في كتابه: ورحمتي وسعت كل شيء. فلذلك ما أجمل أن نتعرض لنفحات المولى، وأن نجدد الشوق للجنة بالعمل لا بالأماني. ليس الدعوة والإيمان بالتمني، إنما بشيء وقر في القلب وصدقه العمل. اليوم مع موجب من موجبات الجنة، وهو عجيب جميل. وطوبى للقضاة، فإن الحبيب شهد للقضاة أن منهم من سيدخل الجنة. القضاء مهنة صعبة، مهنة فيها من الشدائد والضغط النفسي وتحري الحق. وتجد أن القاضي المؤمن يعيش بين الخوف والرجاء، ويغلب الخوف كثيرا، يخشى أن يجور في حكمه، فيكون جوره في الحكم مسبب لرحيله إلى عياذا بالله لرحيله عن الجنة. ولذلك أسأل الله لكل القضاة الذين يحكمون بكتاب الله وبسنة رسوله عليه الصلاة والسلام، أسأل الله أن يدخلهم الجنة بلا حساب. تأمل القاضي الذي يحكم بالعدل من أهل الجنة. يقول صلى الله عليه وسلم: القضاة ثلاثة، اثنان واحد في الجنة واثنان في النار. من هو الذي في الجنة؟ قال: رجل علم الحق فقضى به. أما الثاني عياذا بالله فهو الذي علم الحق فجار عنه. والثالث الذي في النار الذي يقضي بين الناس بالجهل. أعود إلى ذاك الذي علم الحق وتحرى في الحق حتى حكم به، ورد الحقوق إلى أهلها، ودفع المظالم عن المظلومين. هذا له حق علينا أن ندعو له، ونبشره ببشرى نبينا عليه الصلاة والسلام أنه من أهل الجنة إن صدق، وإن قبل الله، وإن تحرى الحق. ولذا أقول: أحسب أن هناك أيضا أناس ينالهم هذا الأجر، ففضل الله واسع. القاضي يحتاج إلى محام الذي يدافع عن المظلوم، أن يكون أيضا حصيفا نقيا مؤمنا صادقا، لا يبتز المظلوم الضعيف. فالمحامي المؤمن الذي يهيئ الحق ويقرب الحق إلى القاضي حتى يقضي به، لعله شريك في هذا الأجر. يا رب أدخلهم الجنة. أولئك الصادقون الذين لا يبتزون عباد الله، ثم إنهم يتحرون الحق ليصل الحق إلى أهله. بل المحقق في الشرطة في النيابة ذاك الذي همه الوصول إلى الحق، وأن لا يظلم الناس، وأن يرد الحقوق إلى أهلها، ويجتهد ويسهر ويحقق وينتهج في طريقة التحقيق طريقا شرعيا، فإن ذاك أيضا شريك للقاضي في الأجر. فهنيئا لكل من كان يبحث عن الحق ليوصله إلى أهله، فإن له بشارة من نبينا عليه الصلاة والسلام. إذن القضاة الثلاثة أحدهم في الجنة، ذاك الذي يتحرى الحق ليقضي بالحق ثم يرد الحقوق. وكم من مظلوم وكم من صاحب حق لما نطق القاضي بالحكم له لأنه كان مصدوع القلب دعا له في ظهر الغيب دعاء:
ما أجمله يبلغه جنات النعيم. اللهم يا رب أدخلنا الجنة بلا حساب ولا سابق عذاب، وإلى موجب من موجبات الجنة قادم، فإلى هناك. الحمد لله وحده، مرحبا بكم من جديد. عدنا إليكم مع موجب آخر من موجبات الجنة، وهذا الموجب هو تمام التوكل على الله، كما قال ذلك شيخ الإسلام ابن تيمية. من تمام التوكل على الله أن العبد لا يطلب الرقية من غيره، ولا يتشاءم، ولا يكتوي بالنار. ليس ذلك لأنه لا يريد العافية، لكنه من تمام توكله يرقي لكنه لا يسترقي، ويعالج لكن يبتعد قدر إمكانه عن الكي، مع أنه لو اكتوى لا إثم عليه. ما الحديث الذي بشرنا الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام أن الذي يكون توكله بهذه القوة أنه من أهل الجنة؟ لا، أبشركم أنه سيدخل الجنة بلا حساب. الله أكبر، بلا حساب، لن توزن له الأعمال، إنما سيدخل الجنة بعفو المنان جل وعلا. قال عليه الصلاة والسلام في حديث عمران بن حسين رضي الله عنه: يدخل الجنة أي من أمتي 70,000 بلا حساب. من هم يا رسول الله؟ كل يسأل من هم يا رسول الله؟ قال: الذين لا يسترقون ولا يتطيرون ولا يكتوون وعلى ربهم يتوكلون. الله أكبر. إذن القضية توكل، ليس المراد أن يترك الرقية، بل ينبغي له أن يرقي نفسه، لكن من تمام توكله واعتماده بقلبه على ربه فإنه لا يسأل الناس الرقية. ولربما يأتيك راق فيرقيك دون أن تطلب، لا حرج، المراد أن لا تطلب، بل إن الألم الذي يأتيك تدفعه بالقرآن منك أنت. الصفة الثانية للذين يدخلون الجنة بلا حساب من 70,000 من أمة محمد عليه الصلاة والسلام: لا يتطيرون، لا يتشاءمون، لأن المتشائم لا يعرف الله، فلو عرف الله لما تشاءم. كيف تتشاءم والأمر بيده كله، وإليه الأمر يرجع كله، وعاقبة الأمور بيده كلها، فلماذا الجزع؟ ولماذا التشاؤم؟ أين التفاؤل أيها المؤمن؟ والتطير قديما كان إذا طار طائر، فإذا طار الطائر على يمين الذي يريد السفر أو يريد الزواج أو يريد أي أمر من الدنيا، إن طار على يمينه مضى في أمره، وإن طار على يساره رجع. قال: أن فألي شؤم، ولذلك يتطيرون. وبعضنا يقول: خير يا طير، من الأمثال الشعبية وأصلها غير طيب. ليس في عند الطير لا خير ولا شر، إنما الأمر كله بيد الله. الثالثة: وعلى ربهم ولا يكتوون، والكي نار. والحبيب قال: وأنهى أمتي عن الكي، من اضطر إليه فلا حرج، لكن من تمام التوكل أيضا ألا تكتوي. كل ذلك من تمام التوكل، فراجع التوكل في قلبك، فإنك عند كل لقاء بربك تقول: إياك نعبد وإياك نستعين. أستودعكم الله. يا طالبا جنة عدن إنها قد زينت بالروح والريحان، وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر
توجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران.